السلام عليكم البنات، نتمنى انكم تكونوا على خير وبخير وجمعه مباركه. فيديو اليوم غادي نحضر انا وياكم بخليط واحد كيك ديال الكراميل اللي كتشوفوه قدامكم بنكهه الكراميل او بصوص كراميل، ونفس الخليط غادي نحضروا منه الميني كيك. مع طريقه التحضير راها سهله ومبسطه، والكيك كيجينا خفيف ما كيجيش يعني قاصح او ناشف، وتقدروا تعتمدوا هذا الميني كيك اولا الكيك حتى في الطلبيات في لي كوموند لداركم ضيافكم، كيجي زوين وخفيف. ما نطولش عليكم اكثر البنات، قبل ما نمروا لطريقه التحضير ما تنساوش انكم تخليوا لايك على الفيديو، ولا كنتم الزوار الجدد فما تنساوش تشاركوا في القناه باش العائله ديالنا ان شاء الله تكبر. وعلى بركه الله، اول حاجه غادي نحضروها هما هاد الحريشات هادو اللي غادي نحتاجوا فيهم 2 كيسان عنبه ديال السميده، من الاحسن تكون السميده بنوعيه جيده. غنحتاجوا معلقه كبيره ديال السكر، وكذلك سكر فاني، استعملت انا شاسيم فئه 10 غرام. وكذلك ما نساوش شويه د الملحه ضروريه. اما بالنسبه لخميره الحلويات اولا خميره ديال الحلوى، غادي نحتاجوا، انا ضفت تقريبا في الاول هنا شي 4 غرام ومن بعد زدت واحد شويه. عموما غادي نحتاجوا 7 غرام، مقياس ديال خماره الزا اولا ايديال. وغادي نحتاجوا نص كاس ديال الزيت نباتيه. هاد الكاس راه هو اللي عبرت به السميده في الاول، يعني تقريبا كيشبه الكاس عنبه. نص كاس الزيت، وغادي نخلط مزيان. نحاول ما امكن ان نخلي السميده ديالي شويه تشرب بالزيت من بعد ما نخلط. يعني انا خليتها واحد 10 دقائق، تقدروا تخليوها حتى اكثر، كل ما السميده تشربت لينا الزيت كل ما احسن. هنا من بعد ما رجعت ليها، بالنسبه للحليب ما غاديش نعبر بالكاس اولا ناخذ يعني مقياس، غنديروا عينينا ميزاننا. درت هنا واحد الكميه ديال الحليب، من بعد غادي نخلط وغادي نشوف واش غادي نحتاج اكثر. الا شفتها قاصحه فغادي نزيد حليب اكثر. دابا ما غاديش نزيد، غادي نخليها ترتاح وعاد نشوف عيني ميزاني. من بعد ما خلطتها هكا على هذا القوام هذا، ما غاديش نوضعها، يعني الحريشات ديالنا ما غاديش نوضعهم مباشره في القوالب، غادي نخليها جانبا. من بعد وغادي نرجع للخليط ديالي. الا شفتو تشرب الحليب يعني وقصاحت بزاف، غنزيدها شويه ديال الحليب. غادي نخلي الحريشات ديالي او الخليط الحريشات ديالي جانبا، وغادي نمروا باش نحضروا الكيك. بالنسبه للكيك او خليط الكيك احتاجيت 6 البيضات، ماشي كبار وماشي صغار، متوسطين الحجم، وشويه د الملحه. وغادي نضيف كاس سنيده، تقدروا تضيفوا نتوما اكثر، اللي كيبغي الحلاوه يضيف كاس ونص ديال سنيده. وغادي ناخذ طراب كهربائي وغادي نطلع، عفوا ما تنساوش فاني. درت هنا شاصي ديال فاني، الا عندكم الروح د فاني فاستعملوا الروح د فاني. غادي نطلع هذا الخليط ديالي حتى يبيض ويتضاعف الحجم ديالو. هنا كيف ما كتشوفوا من بعد ما ضاعف الحجم ديالو هكا كيكون بحال شكل الرغوه، غادي نضيف كاس ديال الحليب. ومن الاحسن الحليب ما يكونش بارد بزاف باش تبقى هكا، يعني الخليط الكيك ديالنا يبقى هكذا طالع بحال شكل الجينواز. وغادي نحتاجو كاس ديال الزيت، وغادي نرجع نطرب لمده واحد 5 دقائق تنحصلوا على هذا الشكل هذا. الان غادي نمر للطحين. بالنسبه لكميه الطحين اللي غادي نحتاجوها، غادي نحتاجو 2 كيسان ديال الدقيق، ما نضيفوش اكثر الا لا بغيتو نتوما الكيك ديالكم هكا يطلع او يتنفخ اكثر من القياس. اما الا خليتوه خفيف، هو بصح ما كيطلعش بزاف، ولكن في الماكله ديال الكيك كيجي خفيف وكيجي هشيش. المهم انا ضفت الكاس الاول غربلته، والان راني في الكاس الثاني. من بعد ما غادي نغربل الطحين، ما غاديش نرجع نخدم بالطراب الكهربائي باش نحاول نحافظ على كميه الهواء اللي عندي في الخليط ديالي. تقدروا في هاد الخليط تضيفوا حتى 3 د الكيسان، غير راني قلت لكم كل ما بقى الكيك خفيف كل ما كيجي هشيش، واخا ما كيطلعش بزاف ولكن في الماكله كيجي هشيش ولذيذ. ونسيت البنات ما قلتش لكم ملي كنت كنغربل الدقيق، مع الدقيق درت خماره من فئه 14 غرام اولا 2 خمارات ديال الزا، خميره الحلويات، غربلتهم مع الدقيق باش ما يتحبوش ليا بوحديتهم. وغادي ناخذ هكا معلقه او اي حاجه اللي تساعدني، وما نحاولش نخلط بشكل دائري من الفوق للاعلى باش نحافظ على نسبه الهواء اللي عندي في الخليط. رجعت للحريشات ديالي الخليط ديالهم. كيف ما كتشوفوا السميده زوينه وشربت ليا واحد الكميه اللي كثيره، ما غاديش نخليها هكا قاصحه. غادي نرجع وغادي نضيف شويه ديال الحليب، ولكن عيني ميزاني، يعني ما نخليش الخليط ديالي قاصح بزاف وفي نفس الوقت يعني ما نطلقهاش اكثر من القياس. غادي نخلط هكا مزيان. وتقدروا تعوضوا الحليب بعصير الليتشين او العصير المندرين، كذلك كيجي المذاق ديالو زوين ورائع.
وهنا خديت القوالب اللي غادي نوضع فيهم الحريشات مسبقا ودهنتهم بالزبده وهكا، يعني غبرتهم بالسميده. من الاحسن تستعملوا السميده ما تستعملوش الدقيق. ومنين نعمر ما نعمرش 100%، نخلي تقريبا 1 سنتيم في حاله الا طلعوا ليا ما يخرجليش الخليط على برا. نكمل هكا حتى نعمر القوالب ديالي كاملين. المهم حصلت على 8 د الحبات. الا درتو قوالب اصغر من هادو تقدروا يعطيكم اكثر د الحبات. بغيتو تستعملوها على شكل اولا تحضروها على شكل عائلي كذلك كيبقى لكم الاختيار. اما بالنسبه للفران البنات ضروري يكون مسخن، يعني مسبقا تكونوا مسخنينه من قبل، ودرجه الحراره ماشي نقصوا لهم بزاف بحال شكل اننا كنطيبوا كيكه او الكيك، لا يعني ما تكونش النار يعني مجهده بزاف وفي نفس الوقت ما تكونش قليله. صافي من كملت خديت شويه ديال اللوز وزينتهم هكا من الوجه ديالهم وغادي ندخلهم الان مباشره للفران. يعني ندهبوهم واحد شويه، ما نحمروهمش اكثر من القياس وما نخليوهمش هكا خضر. الان غادي نمروا للميني كيك ديالنا، الخليط ديال الكيك او الميني كيك ديالنا. وخديت قوالب اللي مسبقا حتى هما دهنتهم بالزبده وهكا رشيتهم بشويه ديال الدقيق وغادي نعمر. بالنسبه للتعمار غير عمروهم مزيان حتى يبقى تقريبا 1 سنتيمتر. علاش تعمروهم مزيان؟ لان ما فيهمش الدقيق بزاف. الا درتو في الخليط دقيق بزاف فراهم غيطلعوا بحال شكل مادلين، فنديرو غير النص، ما تعمروهمش هكا بحال يعني تقريبا 100%. صافي البنات بالنسبه للفران ملي غنخرج الحريشات ديالي غادي نقص الحراره، حيت الحريشات ماشي مشكل واخا تبقى الحراره شويه مرتفعه. وبالنسبه للمده ديال الطهي ديال الميني كيك 15 دقيقه ماكسيموم، يعني غياخذ لكم من 10 دقائق حتى 15 دقيقه لان الخليط خفيف والميني كيك صغاري. نرجع للخليط ديالي الاساسي اللي استعملت منه تقريبا نص وخليت النص. وغادي ناخذ 2 معالق ديال الكاكاو المر اللي طبيعي وغادي نغربلهم على الخليط ديالي باش ينزلوا هكا خفافين وما يبقاش كاكاو يعني مكركب او مكور ليا. بغيتو تخليو الخليط ابيض بنكهه الفاني فاكتفيو به هكذاك، غير هي باش يعني في النكهات تغيروا. الميني كيك بنكهه الفاني والكيك الكبير غيجي بنكهه الكاكاو والكراميل. فصافي غادي نرجع نخلط ونعطيها شويه د الوقت من الفوق للاسفل باش الكيك ديالي يبقى خفيف. يعني ملي كنكونوا كنخلطوه بهذه الطريقه ملي كنحسوا بحال الكيك ديالنا داير بحال الرغوه وخفيف وفيه واحد الفقاعات او بويقات هكا. هنا من بعد ما تخلط لي الكاكاو مزيان غادي ناخذ المول او لا كيما بغى يكون الشكل ديالو مستطيل مربع او دائري، يعني اي مول عندكم متوفر، وغادي ندهنو بالزبده ونرشو بالدقيق وغادي نفرغ الخليط ديالي. وحتى هو ما غاديش ياخذ لي واحد المده كثيره اللي في الفران. غير انتبهوا ليه لان الكيك ملي تيكون بنكهه الكاكاو ما كنعرفوش واش طاب او مازال، يعني مره نراقبوه. ونمروا باش نحضروا الكلاصاج اولا باش غادي نزينوا الكيك ديالنا. خديت هنايا الكراميل، هذا الكراميل ولا الصوص كراميل هي اللي حضرته معكم قبل في اليوتيوب، هو اللي كنلصق به الصابلي، يعني هو اللي معتمد عندي. غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف طريقه التحضير ديالو. غناخذ الكراميل ديالي انا دخلته للميكروندا حتى سخن، تقدروا تستعملوا كاسرونه تسخنوه مزيان هكا باش كيولي خفيف ما كيبقاش ثقيل لان ملي كيبرد كيجمد. وغادي نحتاجوا اللوز مهرمش كيف ما شفتوا. تقدروا تستعملوا كاوكاو اولا كاوكاو هكذاك صحيح يجي بحال شكل كيك سنيكرز. المهم يعني اي حاجه متوفره عندكم كركاع فاستعملوه مع الكراميل. وغناخذ الكراميل ديالي هو سخون وغادي نفرغوه مباشره فوق الكيك. انا الكيك هنا او الكيكه ديالي ما سقيتهاش اصلا، خفيفه ورطبه فما بغيتش نسقيها. بغيتوها نتوما تجي رطبه اكثر من القياس سقيوها بالحليب اولا اي عصير متوفر عندكم. فصافي نحاول نفرغ الكراميل ديالي واللوز هكا مزيان تنقاد لوجه الكيكه ديالي ونوضعها جانبا حتى تبرد ليا. وغادي نمر الحريشات ديالي اولا البسبوسات ديالي اللي حضرت، غادي نحيدهم من القوالب ديالهم كيف ما كتشوفوا، ما تحمروهمش اكثر من القياس وفي نفس الوقت ما تخليوهمش خضر. الا دهنتوا القوالب مزيان بالزبده وبالسميده فما غاديش يلصقوا لكم. حاولوا ما امكن ملي تبغيو دهنوا استعملوا هكا شي شيته باش في داك الزخرفه اللي كتكون في الجنب ديال القوالب كتدخلها الزبده وكذلك كترش بالسميده. بغيتو تزينوهم البنات زينوهم، ما بغيتوش كيبقى لكم الاختيار. انا خديت شويه السكر كلاصي ورشيته من الفوق. تقدروا تدهنوا الكونفيتير او الناباج باش يجي الوجه ديالهم زعما كيلمع. بغيتو تخليو الحريشات ديالكم هكا طبيعيين فكذلك كيجيو لذاذ وزوينين. انا الان غادي ناخذ القوالب الورقيه، هادو راهم غير ديال الكاب كيك اولا المادلين، وغير انا غادي نطويهم من الجناب. كنت وريتكم هاد الطريقه في الفيديو السابق. يعني نحاولوا ما امكن ناخذوا القياس والعبار اللي بغينا حنا، راه ممكن
ماشي ضروري أن أي حاجة شريتوها تكون عندكم الأوراق اللي خاصة بها. تنيتهم هكا وغادي ناخد الحريشات ديالي وغنوضعهم هكا في الأوراق ديالهم أولا في الأكياس الورقية، وصافي كيكون هذا هو الشكل ديال البسبوسة ديالنا أولا الحريشات أو ميني حريشات ديالنا. غادي نكمل هكا وغادي نمر للميني كيك. من بعد ما خرجت الميني كيك ديالي من الفرن خليته برد تماما، عاد باش نحيدو من القوالب ديالو راه كيتحيد بكل سهوله، غير كيف ما قلت لكم يعني دهنوا مزيان وترشوا مزيان بالدقيق، فراه ما غاديش يلصق وما غتلقاوش مشكل معاه، وكيجي خفيف وهشيش حيت ما فيهمش دقيق بزاف. بغيتوهم يرتفعوا لكم اكثر من هكا فما عليكم الا تزيدوا كميه ديال الدقيق. ومن بعد غادي نمروا باش نزينوهم. بالنسبه لي انا استعملت الكوك واستعملت هاد الكريمه ديال الليتشي، تقدروا تستعملوا الشكلاط اولا عسل ناباج يعني اللي متوفر عندكم في البيت اولا اللي كيعجبكم. غناخذ واحد الكميه قليله، نحاول ما نكثرش باش ما يبقاش الشكلاط يعني كيسيح لي في الجنب، وغادي ندهن هكا الوجه ديالها. من بعد غادي ندوزها في الكوك بنفس الطريقه، وتقدروا تستعملوا كاوكاو اللوز الكركاع يعني الاختيار كيبقى لكم، وتقدروا تحتفظوا بهم غير هكا بلا تزيين. من بعد ما نكمل الكميه اللي عندي كامله خديت انا شويه ديال الشكلاط اسود درتو في هذا القلم اولا ديروه في بلاستيكه وزينت بهذه الطريقه. تقدروا تزينوا بطريقه الزيكزاك اولا تكتفيو غير بالشكلاط ديال الدهن والكوك. صافي البنات انا غنكمل بهذه الطريقه ومن بعد نرجعوا باش نشوفوا الشكل النهائي ديال الميني كيك اللي حضرت معكم اليوم، وكيكه بالكراميل والحريشات ديالنا. من بعد ما ساليت فكان هذا هو الشكل النهائي. الحريشات ديالنا كيجيو رائعين وهشاشين ولذاذين، غير جربوهم بداك الطريقه البنات ما غاديش تندموا عليها. اما الكيكه ما نقدرش نقول لكم كيفاش جات بالطعم ديال الكراميل، كذلك كتجي رائعه. والميني كيك كيجيو خفافين وهكا صغيورين، تقدروا تعتمدوهم في المشاريع ديالكم والطلبيات، وحتى لوليداتكم والضياف ديالكم راهم كيجيو لذاذين وخفافين وبنان. وصلنا لنهايه الفيديو، ما سخيتش بكم، ملتقانا في الفيديو القادم ان شاء الله. وما تنساوش تشجيعاتكم وتعليقاتكم الجميله اللي بحالكم. ملتقانا في الفيديو القادم ان شاء الله، مع السلامه.